السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وكذلك الإخوة والأخوات الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح: في حالة الفائز بالقرعة الأمريكية تمت أموره بخير وسلام وأتمم الإجراءات إلى الأخير، أي أنه اجتاز المقابلة بالسفارة الأمريكية بنجاح وتحصل على الفيزا. بالطبع ما بعد الحصول على الفيزا سوف يسافر هذا الشخص المعني بالأمر، أي الفائز بالقرعة، إلى الولايات المتحدة. هنا سؤال يطرح: هل سوف توفر الحكومة الأمريكية العمل والمسكن ومستلزمات المهمة المتعلقة بالمعيشة على العموم؟ هنا سوف نجيب على هذا التساؤل بالواضح وبصريح العبارة، لكي تكونوا على بينة من أمركم ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم. وهنا نؤكد على كل صغيرة وكبيرة يبحث عليها كل فائز وفائزة منكم تحصلوا على فيزا القرعة وهاجروا إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة للفائزين الذين يتحصلوا على فيزا القرعة ويدخلوا بها إلى الولايات المتحدة يعتبروا مهاجرين قانونيين، وتعنى هذا بحصول المهاجر على الإقامة الدائمة والمتمثلة بالجرين كارد. وهذه البطاقة عندما يتحصل عليها المهاجر عند دخوله إلى أمريكا عن طريق القرعة سوف يصبح مستقرا بصفة قانونية ويتمتع بالعديد من الأشياء المهمة التي تدخل في صلب الإقامة الدائمة الممنوحة إلى المهاجر الجديد عن طريق القرعة. بالطبع المهاجر يبحث عن الاستقرار، عن السكن، العمل، ومستلزمات العيش الأخرى. نؤكد بأنه الحكومة الأمريكية عندما تمنح الجرين كارد للمهاجر يحق له في هذه الحالة أن يبحث عن العمل بنفسه، كذلك سوف يستفيد مستقبلا من التقاعد، الضمان الاجتماعي، التعليم والصحة. ولا ننسى بأن المهاجر عند إقامته سوف يبدأ بأداء الضرائب إلى الحكومة الأمريكية مستقبلا. وكل هذه الأشياء التي ذكرناها لكم بعد الحصول على الجرين كارد التي يستلمها المهاجر من الحكومة الأمريكية، ويجب أن يعتمد على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالمعيشة على العموم بالولايات المتحدة، أي أنه ليس من سوف يساعدك هو يقوم بتدبير شؤونك بأمريكا إلا أنت المعني بالأمر، أي أنك كمهاجر جديد بالولايات المتحدة. بالطبع الحكومة الأمريكية سهلت عليك الانطلاقة الأولى ودخلت بشكل قانوني كمهاجر قانوني عن طريق القرعة، ومنحتك البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد، وكذلك منحتك الحق من بعد الجرين كارد، أي ما بعد 5 سنوات يحق لك طلب الجنسية الأمريكية. هذا بالطبع هو محفز في نفس الوقت، وعلى المهاجر أن يشتغل على تدبير شؤونه بنفسه، سواء في البحث عن عمل، في البحث عن سكن، في الاعتماد على نفسه ماديا على مختلف الأصعدة. وهنا نؤكد على جميع مستلزمات المعيشة اليومية، وعلى المهاجر أن
لا ينتظر بأنه الحكومة الأمريكية سوف تمنحه المال أو السكن أو توفر له العمل، بل هذه الأشياء جميعها يجب على المهاجر أن يتدبر شؤونها بنفسه، لأن الولايات المتحدة تمنح للمهاجر الإقامة القانونية الدائمة، وعليه أن يعتمد على نفسه في كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالعيش على العموم. وننصح كل من لديه فكرة خاطئة عن أنه ممكن أن المهاجر عن طريق القرعة إلى أمريكا ممكن أنه سوف يتم مثلا توفير له العمل والسكن ومستلزمات أخرى التي تتعلق بالعيش، هنا نؤكد بأنه لا، فقط كل شيء هو واضح ووضحناه سابقا عبر برامج بالقناة عن أن كل من هو مهاجر إلى الولايات المتحدة بالقرعة أو بشكل آخر إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هنا ما على هذا المهاجر إلا أن يعتمد على نفسه، وعليه أن يعتمد على كل ما هو لديه، وهنا نؤكد أن يحكم عقله وكفاءته والأشياء المتوفرة لديه ماديا لأجل البدء في تدبير شؤون المعيشة بأمريكا بنفسه. ونؤكد بأن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة، بل على كل شخص معني بالهجرة أن يضع في ذهنه قبل الهجرة وبعد الهجرة إلى أمريكا هناك سبيل واحد عند الدخول إلى الولايات المتحدة، وهو الاعتماد على النفس في كل شيء يتعلق بسبل العيش. وأنتم تعرفون جميعكم بأنه المهاجر إن لم يعمل فمن أين سوف يأكل ويشرب ويلبس إلى غير ذلك من الأشياء المهمة التي تتعلق بالمعيشة على العموم بأمريكا. إذن للتأكيد الحكومة الأمريكية توفر لك الانطلاقة الأولية المبدئية. بالطبع أكدنا بأنها تمنح لكم الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء، أي أنه تمنح لكم الإقامة الدائمة، وكذلك تمنح لكم أو يمنح لكم سوشيال سيكوريتي. ومن بعد ممكن أن للمهاجر ما بعد 5 سنوات يقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. هذا في حد ذاته هو إنجاز مهم، ويجب على المهاجر أن ينطلق ما بعد الانطلاقة الأولية المبدئية التي ساعدتك بها الولايات المتحدة بالطبع للدخول إلى أراضيها كمهاجر قانوني. وبالطبع هنا الإقامة الدائمة هي إنجاز، ولازم على المهاجر بالطبع أن يكمل مسار مستقبل حياته معتمدا على نفسه في كل شيء. إذن للتأكيد الولايات المتحدة لا توفر لكم العمل والمسكن والأشياء المتعلقة بمستلزمات العيش اليومية، بل على المهاجر هو الذي سوف يشتغل على هذه الأشياء. وننصح كل من هو مقبل على الهجرة إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة في الوهلة الأولى، يجب على كل هؤلاء المهاجرين أن يصطحبوا ويرفقوا معهم مالا يفي بالغرض في اللحظات الأولى عند دخولكم إلى أمريكا، ريثما تحسنوا من وضعكم المبدئي في الأشهر الأولى. أي أنه عندما سوف تتحصلوا على الجرين كارد والسوشيال، فإن شاء الله سوف تشرعوا في العمل، لأن العمل هو الذي سوف يوفر لكم الأشياء الأخرى المهمة التي تعنى بالمسكن والمشرب والملبس إلى غير ذلك من مستلزمات العيش اليومية. هذا كنصيحة لمن هم مقبلون على الهجرة قريبا إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة. واعلموا بأنه رغم أن المهاجر سوف يعاني من بعض الإكراهات المبدئية المتعلقة بالمعيشة في الوهلة الأولى عند دخوله إلى أمريكا، فهذا لن يظل طويلا، وإن شاء الله مع الوقت سوف يجد المهاجر منكم بأنه الحياة تنفتح له والمعيشة بدأت تستجيب معه على حسب ظروفه ووضعه.
وإن شاء الله ممكن التأقلم مع أجواء المعيشة بأمريكا، يبدأ مرحلة بمرحلة، ومن بعد تأتي مرحلة الاستقرار المادي والمعيشي عامة، بالاستمتاع بكل ما هو يبحث عليه كل مهاجر منكم، وهو تحقيق المستقبل الهادف بأمريكا. وبالطبع هذا يأتي بعد عناء، لأنه مطلوب من المهاجر كما وضحنا لكم الاعتماد على نفسه في كل صغيرة وكبيرة تتعلق بإقامته الدائمة القانونية بالولايات المتحدة. وهنا نؤكد على الذين هم مهاجرون عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، لأنهم بالطبع مصنفون من الذين هم مقيمون إقامة قانونية، ويحق لهم التمتع بهذه الإقامة الدائمة، بالطبع في بحث عن عمل، السفر، المسكن، إلى غير ذلك من الحقوق التي يتمتع بها كل مهاجر قانوني دائم بالولايات المتحدة. إذن كما وضحنا لكم إخواني وأخواتي، في حالة أنه لديكم تساؤل يتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق بالقناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك كي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.